ولا دو غولاسيون دونك عنده واحد لانديس ديالو باش نعرفو الكونفلي كبير تالمون كبير يقدر يكون فيه بزاف دي بروبليم وتقدر لو ميزوري شي حاجه كبيره جوج بيهم سون اوبسيرفابل لان كنشوفوا لو بروبليم هو فين كاين لوبستاكل ما كتمشيش حتى لو كونفلي كي روتونتي على لورغانيزاسيون l'écart entre la situation existante et une situation souhaitée داكشي علاش قلنا ميزورابل le problème بغينا نديرو هادي نوصلوا لهنا on n'a pas arrivé à réaliser واحد l'objectif donc le problème mesurable ناقصين به 20% 50% ولا شي حاجه ولا 100% alors que le conflit éclate lorsqu'il y a une accumulation ديال بزاف les insatisfactions au résulte d'un ou plusieurs problèmes donc كيبقى يتجمع كنقولوا بنادم كيبقى يعمر حتى donc الاول كنسيبورتي واحد القطاع donc c'est pas un seul problème mais un ensemble de problèmes تيعطينا une situation conflictuelle le conflit كيغلب عليه ليموسيونيل ما كنتحكمش في الاعصاب ديالي صعب لي كنتعصب ونتنرفا وداكشي alors que le problème il est rationnel سيدي هذه زائده هذه ماشي معصبين ولكن عندنا واحد السيتياسيون البلوك موقف لان لاصال تاع خاسره ما عنديش الاكسجين نصاوب هذيك الكونفلي لا وانتوما هاد ليكيب ما كنخدموش معاهم كتبقى تهضر معاكم هذا فين ما كيكون هاد ليكيب وانا وحدي الحاجه نقص واحد دونك حتى هذيك لا تبغي تهضر معاه كتولي تقول وانا الشيطان حتى واحد ما باغي يسمع ليك والغوات دونك كاينه ليموسيون لان صافي كيتعصب ما كيبقاش يتحكم tout ce qui est situation alors que le problème باين 1 + 1 راه ما كيخرجش دونك هذه سي تري امبورطون باش نعرفوا راسنا ان سيتياسيون دو ريزوليسيون دو بروبليم راه بوحدها كندخلوا لا ميثود ريزوليسيون دو بروبليم تو سكي اميوراسيون كاليتي وكاين واحد لا ديمارش بوحدها راه نقدروا نشوفوا ولا شفنا افون لا روت ديمي نشوفوا لي بروبليم لي موين تو سا داكشي محسوب alors في سيتياسيون كونفليكتويال كاين تو سكي ايموسيونيل تو سكي بيرسونيل دونك لا فورماسيون و لا بيرسون هو اللي كيحدد هذا الكونفلي فين غيمشي ولا فين غيمشي في لي كونفلي كاينين دو تيب دو كونفلي كبار باش غنشوفهم من بعد لا بارتي اللي فيها الكونفلي بوزيتيف ولا بارتي نيجاتيف كاين ان كونفلي دو فون كاين فريمون ان كونفلي في شي حاجه هي ملي كنكونوا اون ديزاكور فوندامونتال سور لو بوت اي اوبجيكتيف ا بورسويفر و سور لي مويان دي بارفونير عندنا بغينا ندير ان بروجي ولكن انت كتشوفوا من هنا ولا كتشوفوا من هنا انا نديرو دابا معنا الناس الماتيرنيتي انا جو بروبوز باش نديرو اون ماتيرنيتي كبيره في المدينه في الكناس فيها لي موين كلشي واحد اخر يقول لك لا سيدي ما يمكنش ماتيرنيتي كبيره بزاف خصنا نديرو دو ماتيرنيتي ونفرقوا داكشي دونك هذا ان كونفلي لوجيك دورغانيزاسيون في لا استراتيجي كيفاش كنفكروا في لو بروجي ديالو هذا سي ان كونفلي اللي غيكون ديما وكيكون في لي زورغانيزاسيون فيها التوجه العام ديال لا بوليتيك هنا لي جيستيونير خاصهم يعرفوا يتعاملوا مع هذه التيب دو كونفلي انا عندي مثلا دي ريسورس وباغي نوظفهم في واحد الحاجه عندي دي ريسورس غنوظفهم في بيدياتري واحد كيقول لك لا سيدي ماشي بيدياتري هي بريوريتير بيدياتري الشيروجي عندنا لي مالادنا هذا سي ان كونفلي مزيان بوزيتيف ولو جيستيونير خاصو يدخل باش يترونشي على حسب السياسه العامه اللي كاينه في ديك لورغانيزاسيون كونفلي اخر اللي فيه ليموسيونيل الانفعاليه هو اللي نيجاتيف دونك بروبليم ريلاسيونيل qui se manifeste notamment par des sentiments de colère, de méfiance, de crainte, de rancune. Donc انا ما حاملكش فلان دونك هنا كنوليو كندخلوا العلاقات الشخصيه هذا سي ان كونفلي دو بيرسوناليتي هنا لو جيستيونير خصو يدخل ويحد من العلاقه بيناتكم اسيدي شي حاجه تخرجوا برا حنا داخل كلشي بحال بحال الخدمه هذه هي نخدموا ما تفرضش عليا ولا نفرض عليك ولا ما حاملش حنا ونحترموا بعضياتنا باش نزيدوا قدام ملي تكون لا غونكون وكتكونش الثقه لا كانت انا ملي جات لا بروبوزيسيون من عندك لا واقيلاش الحاجه ديما الشك بنادم ديما كيسيبوزي النيجاتيف شوف هذيك لا بروبوزيسيون واش صالحه ولا لا يبروبوزيها فلان ولا فلان الا كانت صالحه لورغانيزاسيون نخدموها لا قالها فلان واقيلا راه نيتو شي حاجه وحنا ما كنحكموش على النوايا كنحكموا على الواقع دونك هنا كيولي فيها ليموسيونيل وهذا هو الكونفليكي النيجاتيف اللي كيهرس لورغانيزاسيون باش نعرفوا فريمون واش اسكو اون دون اون سيتياسيون كونفليكتويال ولا ان بروبليم ولا اون سيتياسيون ديزاكور دونك دون ان كونفلي لي بيرسون سون انترديبوندونت دونك كاين علاقات شخصيه ملي كيكون كونفلي حيت ملي كيكون ان بروبليم راه ماشي انا ولا انت راه سياسات عامه لورغانيزاسيون ولكن ملي كيكون كونفلي انا طبيب انا وياه اللي الا حيدتيني انا يقدر ما حيدتو دونك كاين لا بيرسون اي لي دودون لي بيرسون سو بلام
se reproche les choses. ما كنبقاوش نهضروا على البروبليم، كنهضروا على الاشخاص. كتبدا تقول ليه انت ملي كتبقى تبيرسوناليزي ملي جات فاطمه راه هذا الشيء، ملي جا هذه دونك كنبقاو نشخصوا. ما كنقولوش راه لورغانيزاسيون ديالهم، ما كنهضروش في لو بروبليم راسو، كنهضروا على الاشخاص. ملي كنبيرسوناليزيو كنعرفوا بان راه في واحد لا سيتياسيون كونفليكتويال. وكاين العاطفه، كاين ليموسيونيل، كاين الاحاسيس. دونك هنايا بنادم معصب كلشي. هادشي كامل الغوطونتي على ريلاسيون دو طرافاي. كيولي الانسان ني با برودكتيف في لو ليو دو طرافاي ديالو، وكيولي تيقول لك انا نخدم فين ما كان ماشي مع فلان. هاد ليكيب خرجني منها ونخدم مزيان. ملي كتبقى تسمع بحال هاد الهضره فو الي شيرشي الكون، راه كاين اوتر شوز ماشي غير الخدمه. السيد مزيان كومبيتون واعر مزيان حطيتيه هنا كينوض لك الروينه، بسم الله الرحمن الرحيم عا كتبدل لاكارد ولا شي واحد كيخرج كونجي ولا شي حاجه كتكون الامور مزيانه. ايوا ناس تفهم لا ما يقولكش ملي واحد لا سيتياسيون اللي خصنا نعرفوا شنو واقع. واللي كيهمنا سي كون ما كنبقاوش برودكتيف، كيولي لا كاس، كتولي سي شوز ساغونتي على لورغانيزاسيون، كيولي كيما نقول الخدمه مريضه. هذيك لا برودكتيفيتي اللي كي نيجاتيف هنا في لو جيستيونير سو دخل ان الهدف ديالنا ماشي الاشخاص ديالنا هو نكونوا برودكتيف لورغانيزاسيون قدام، ونشوف الا كانوا دي شوز ريغلي نريغليهم على ميار. هادو سي دي غروند لين باش نعرفوا راسنا راه اوني فواحد لا سيتياسيون كونفليكتويال. لي كوز دان كونفلي باش نفرقوا اون غرو كاينين جوج ديال لي شابيتر كبار في كونفلي كيما شفنا، تروك تكنيك ولا نشوفهم هنا ولي تريك ولي شوز بسيكولوجيك. دونك عندنا اوني دون ان بروجي اللي فيه ان كونفلي، يا اما غيكون لنا دي كونفلي دانتيري، عندنا لي زوبجيكتيف كيما قلت قبيله انا باغي نبريوريزي واحد الحاجه ان بروجي جي، باغي يقول لك بروجي جي خصنا نديسكوتيو ونشوفوا الاولويات شنو كاينه. دونك هنا لي زوبجيكتيف هما اللي فيهم مشكل. كاين لانفورماسيون تريتمون دي زانفورماسيون ديفيرون، كونفلي دو جوجمون، كتعطيني واحد لي دوني وانا كيفاش كنانتربريتيهم، الوغ ولا كيقول لك لا فو با لي انتربريتي كوم سا. دونك هنا ان بروبليم دانتربريتاسيون ديال لي ستاتيستيك ديال برودكسيون. لا عندي ثلاثه دي شيروجيان شحال رابورطاو شحال لا، كاين لي زانفورماسيون اللي ما عرفنا نديرو لي ديفيرون ميثود بور اتاندر لي زوبجيكتيف. ديما في الجوجمون انت كتقول لي غندوز من هاد لا فوا، الاخر كيقول لك لا راه هاد لا فوا هي سي ميو وسهل، لا راه انا جربت خدمنا بحال هكا. دونك هادشي كله يقدر تناقش. لا ديسباريتي اونتر لي موين ديسپونيبل اي موين اكزيستون. عندنا لي ريسورس قلال وكل واحد كيفاش كيفكر كيفاش يوظفهم، كيكونوا اون كونفلي غير بارتي. لا بارتي كلها سي ان كونفلي تكنيك اللي ديما غيكون في لورغانيزاسيون اللي لو جيستيونير خصو يدخل ونشوفوا الصالح ديالهم وكل واحد ونكارديو لي ريلاسيون. ماشي حيت اون بريوريزي واحد لو شوط غنكون عندي ما نديرش غادي يولي عاوتاني غونكليني ولا هذه الديمقراطيه. راه 60% كيبداو كيحكموا فالفرق بين 48% اللي كانوا غالطين. مي كاين ان شوا غنشوازيو هنا وهنا وحتى ملي كندوزو ليكزيكسيون كيوليو لو بروجي ديال كلشي، ميم هذاك اللي ما كانش معاه خاصو تانتيغرا. الا كنا ماشي لا انا حيت ما درتوش داكشي اللي كان نبداو نخدموا وسيروا خدموا بوحدكم. نو هنا سي ان نيفو تكنيك. كاين النيفو الاخر كي نيجاتيف هو النيفو بسيكولوجيك. اكبر وحدين فيهم سي لي كونفلي دو فالور. دونك السياسه نقدروا نشوفوا دو كرون ايكيب، كنشوفوا هانيت في البلاد ديالنا حزب فلاني حزب فلاني ما يمكنش غيتفاهموا، ماشي حيت هذا غلط ولا هذا صحيح، هذا عنده مرجعيه بحال هكا هذا عنده مرجعيه بحال هكا. دونك ما غيمكنش البوليتيك ديال هذا غتبان غادا على اليسار، البوليتيك ديال هذا غادا على اليمين، لان كل واحد وشنو هما المرجعيات ديالو التكوين ديالو الثقافه ديالو. دونك عندنا ان كونفليك بوليتيك هنايا غيولي عندنا لي زانتيرون من الفوق. كاين ريليجيو ما يمكنش انا غنتفق مع شي واحد واخا نحترم الديانه ديالو وكل شيء، ولكن هو في شكل وانا في شكل شي حوايج انا ما غنديرهمش هو ما غيديرهمش الا رجعنا للمرجعيه ديالنا. داكشي باش حنا عندنا في لا سونتي ما كنديرش هادشي كله سيدو، ولكن في دوطخ كونتكست راه كتحكم، لان انت الا كنتي عندك واحد المعتقدات كتقدر ديرهم واحد ما يقدرش يدير هادشي. وتو سكي سوسيال دونك على حسب اش من نيفو جاي وعلاش غادي يدافع لي زانتيري بيرسونيل ديالو. وكاين لي كونفلي دو ريلاسيون، هنا لي بريجوجي. انا واحد سامع عليه راه ما يسوى ما يصلح، باقي كاع ما شفتو ما هضرش معايا، ملي كنعرف فلان دونك هنا خلي الانسان تتعرفوا واحد باش تحكم عليه. اون جوج با شنو لا مافيونس، ديما انا الشك واقيلا شي واحد غيدير ليا ان بياج. دونك ملي كنكون مافيون اي بروبوزيسيون كتجي ما كنقدرش لونتيباتي، شي واحد ما كتحملوش ليه كتقول هذا ما كيتصرفش ليا، دونك غتدخل معاه في سيتياسيون كونفليكتويال. دونك هنا باش كنقولوا الفو ليسي تو سكي بيرسونيل، ما نحكموش على الاشخاص، نشوفوا الافكار ونشوفوا البروجي.
دونك هنايا دو غرون فولي، واحد تكنيك اللي نقدروا نديسكوتيه ونشوفوا فيه والماناجر كيدخل فيه، وواحد بسيكولوجيك. هنا فين خاصنا الكوتشينغ ونخدموا على راسنا. وديما انا غنقول شي واحد يدير شي حاجه نقولها ليا، ندير بعدا انا قدام راسي اشنو انا نقدر نبدل، عاد نشوف الاخر شنو. انا الا ما كنتش كندير لي بريجوجي، ما كنحكمش على الناس كلشي، راه غادي نقدر نتعامل. الا كانت انا كندير شي حاجه ما يمكنش انا كنديرها ونطلب الاخر ما يديرهاش. دونك هنا لي كوز ديال لي كونفلي. كاينين على هاد لي كوز دي كونفلي، كاينين دي تيب دو كونفلي اللي غادي يخرجوا لينا. تيب دو كونفلي دون اون ايكيب. الكونفلي دو فالور كيما شفنا قبيله، lorsqu'il y a incompatibilité dans les préférences, les principes et les pratiques auxquelles croient les personnes, par exemple la religion, l'éthique, la politique. Donc conflit de valeurs, nous ne كنأمنوش بنفس القيم. واحد عنده قيم ديال التسامح ديال الاخرين، واحد عنده براغماتيك، سيدي ما كاينش انا علاش عنده. دونك هو عارف باش كيتعامل. دونك شي حوايج اللي انا عندي في لي فالور ديالي كل اخر ما عندوش، انا نقدر نحسبهم ضعف وتحسبهم انت راه كدير الخير ولا انك انت امن بهكاك. دونك في لي فالور ديالك انت عندك التعامل ديالك وداكشي. انا بالنسبه لي غناخذها بحال راك انت شويه فاهم لان ما جاوبتيش ولا شي حاجه. دونك كاين ان بروبليم دو فالور على حساب لا فورماسيون ديال كل واحد. كاين كونفلي دو بوفوار ملي كنشوفوا لا هيرارشي ولا فين الشاف واللي responsable, lorsque chaque partie désire maintenir au maximum l'influence qu'elle exerce au sein d'une relation ou d'un environnement social, par exemple dans un processus de prise de décision. حنا في اونيكيب كنديسكوتيو في الانكسبان زيدي انا هو الشاف، بقاو تقولوا لي صافي انا اللي غنديسيدي. دونك كاين دي جون اللي عندهم بحال هكا غيدخلوا في سيتياسيون كونفلي، لان هذاك السيد اللي هو اللي معايا هو اللي وجد البروجي وخدموا داكشي وعارفوا اكثر من هذاك الشاف ياتشي. الا ما عطيتيش فرصه انه يشرح لك غادي تهرس ديك ليكيب كامله. وانا وجدت الخدمه كون هذاك ما عارفش، ماشي حيت راه هو في النيفو راه ضروري عنده لي زانفورماسيون كاملين. هذاك ليكيب اوبيراسيونيل بعض المرات كتكون في واحد السيتياسيون اكثر من الاخر اللي غيخدم. الا طحتي في اون سيتياسيون اللي كل واحد كيبغي يبروفي السلطه ديالو، غنولي في ان كونفلي دو بوفوار. في الاخر شكون اللي كيطرونشي؟ الشاف. الا كان عويل هو اللي بغى يديرها غيديرها. دونك هنا نو ان كونفلي دو بوفوار، كل واحد كيبوزي لا سيتياسيون ديالو. Un conflit économique, des moyens, je veux dire. Lorsqu'on rivalise pour obtenir des ressources, on a des ressources pleines, ou que le واحد خصو ياخذ بزاف. هنا la discussion شكون واش عندنا 100 ما يمكنش شكون اللي غياخذ. دونك les ressources humaines, les ressources financières، وهذا بزاف هذا سيتياسيون عندنا حنا في السيكتور ديال لا سونتي. كما كتعرفوا كاع لو موند راه البيرسونيل قليل، البيدجي شحال ما انجكتيتي في البيدجي في لا سونتي ما غيقدكش. دونك خاصك دير اون بريوريزاسيون. وهاد لي سيتياسيون دو بريوريزاسيون كتولد لينا في سيتياسيون دو كونفلي اللي ماشي ضروري خصها تكون نيجاتيف. سيتياسيون دو كونفلي اللي غادي نديفلوبيوها تولي بوزيتيف ونديرو ان شوا اللي يكون بوزيتيف. دونك هاد السيتياسيون ايكونوميك على حسب ان كونفلي اورغانيزاسيونيل عاوتاني il dépend des inégalités en raison de l'organigramme des relations entre supérieurs et subordonnés. هنا خاصنا شي واحد كيامبوزي عليك تحترم لا هيرارشي، ما تدوش من شي حاجه. كاين لورغانيغرام سي فيجي شي الوغ كو لورغانيغرام سي بور اميليوري ماشي بور يولي هو راسو اوبستاكل. بعد لا سيتياسيون كيولي هذاك لورغانيغرام ولا بالنسبه هو راسو بروبليم دو كونفلي. ولو كونفلي الاخر اللي فريمون كثير وهو كي بوز بروبليم هو لو كونفلي انتربيرسونيل. lorsque deux personnes ou plus dans le cadre de leur relation ont des besoins, des buts ou des approches incompatibles, par exemple différents styles de communication ou de travail. الاشخاص كيختلفوا، الا ما قدروش يلقاو ان جوست ميليو فيه يتخدموا غيوقع دي كونفلي. بعض المرات نقدروا نتغلبوا عليهم، بعض المرات كيكونوا دي كونفلي اللي فريمون كيجروا لورغانيزاسيون كامله. دونك هنا الكونفلي انتربيرسونيل خاص هنا الميدياتور يدخل بوغ ريزودر هاد الكونفلي باش نخليو الخدمه هي المهمه في الريلاسيون. اللي جينا نشوف لي كونفلي ونديروا ليهم دي تيبولوجي ديالهم كاع لي كونفلي اللي كاينين ولي كلاسيو. كاين لي كونفلي انديفيدويال وكاين لي كونفلي كوليكتيف. عندنا دي جروب دورغانيزاسيون يقدر يكون كوليكتيف، سيرفيس مع سيرفيس، ديبارتمون مع ديبارتمون ولا اشخاص انديفيدويال. كاين دي كونفلي ديغال ا ايغال ودي كونفلي دي هيرارشي. يعني واحد في لو ميم نيفو عندنا كونفلي، وبعد المرات كونفلي في لا هيرارشي ما بين الشاف والسوبردوني ديالو. كاين دي كونفلي دانستيتيسيون ودي كونفلي دو بيرسون. ادارات يكون فيهم كونفلي، وزاره الصحه مع الماليه. كاين الكونفلي هنا قبل عدد المرات لا غير اشخاص فلان مع فلان. كونفلي ايديولوجيك يقدر يكون ولا كونفلي دوبوزيسيون ايديولوجيك. انا ضد هذه الفكره لانها هي مش سي با موا عندها واحد ايديولوجيا خاصه، وكاين اللي ماشي ما عندوش مشكل ايديولوجيك الفكره.
دونك هنا ملي كندخلوا عاوتاني كيسكي ايديولوجي كاين دي بروبليم. دي كونفلي سبونطاني كيجيو او كور الخدمه، وكاين دي كونفلي فولونتير كيتبروفوكاو، اللي هو كيبروفوكي الكونفلي بوغ اون ايدي ولا غير بونسي ديالو. وكاين الكونفلي اللي كيجي هكا او كور الخدمه بلا ما كنبريباريو ليه، ما كنعرفش كيدنا كنحلوه، وفي الحال كاين اوبوزي ديالو كاين فولونتير. كاين كيما قلنا دي كونفلي لي سو ديالهم لي كونستركتيف، هذاك الكونفلي في الاخر كنخدموا عليه كيولي بنا كيعطينا دي بروبوزيسيون بوزيتيف وكنمشيو. وكاين دي كونفلي لي ديستركتيف فيهم الخدمه ما كتمشيش وكلشي كيتاثر والاورغانيزاسيون كتهرب وكلشي. دونك خصنا نمشيو دي كونفلي دافوار ديالي ودي كونفلي داتر، كاين اللي كيبغي يتبوزيسيونا هو وكاين اللي هو كيسوبي. دونك هنا نعرفوا بان هاد لا سيتواسيون كونفليكتوال فيها بزاف لي زانتيرفونون، بزاف الاشخاص، بزاف ديال لي دومين. بغينا كما قلنا في الاول سي لا بريفونسيون هي المهمه بور بريفينير لو كونفلي. شنو هما اللي خصنا نكونوا الرؤيه الكبيره استراتيجيه؟ اول حاجه اكسبتي كو لوتر بو افوار ان بوين دو فيو ديفيرون. ما عمرك راه غير داكشي اللي قلت هو اللي كاين، انا ديما اللي عندي الحق. الا مشينا من المنطلق بان فكره وحده هي اللي كاين ما غنمشيوش. تصنف يكون عندك لو سافوار ليكوت، ان بعض المرات ما كتعطيش لواحد فرصه يعبر على داكشي ولا يشرح لك، تيقول لك ماشي هادشي اللي بغيت نقول، تسمع ليه وفهم اش بغا يقول، ديك الساعه تو بو تاكسبتي ولا لا. دونك ديما الواحد وماشي غير حيت هو ما خدامش في بلاصه اولا قل منك في الكراد اولا يلاه جا باقي جديد راه ما عارف شنو، راه بعض المرات واحد جديد يجيب لك واحد الايدي اللي انت 20 عام داك السيرفيس ما بانتش لك، وهي راه دور هذاك ولا تحسن، انت ما عمرها ما طاحت عليك بانك خاصك دير ليه هكا، كدوز عليه صباح وعشيه. هادشي بعض المرات يدخل كبار كيدير لا ديفيرونس وما كنبغيوش نسمعوا. ويلي هذيك الراسو واش هي غتفهم علينا جايه من بعد خليها تقول، ماشي ضروري وديك الساعه اناليزي. دونك الفو نعطي لوطخ حتى هويا نقدر لي جوجمون دو فالور ما عمرك طيح من شي واحد ولا تحكم عليه من الاول. هذاك لا ما عندوش الحق ولا ما يعرفش ولا اللي ديالو ليه نو. جوجمون كيجي ابخي يدير شي واحد شي حاجه نحكم عليه، هذا باقي ما هضرش، باقي ما خدمش، باقي ما عرفتيش تحكم عليه. سانسكريغ توجور دون البوزيتيف، ديما عطيه الاخر واقيلا راه عنده الحق، عطيه الحق. كيما قلت الرسول صلى الله عليه وسلم تيقول لك التمس لاخيك العذر ديما، ما كنسيبوزيو النيجاتيف، سيبوزي تروك بوزيتيف وديما غادي يكون. وديك الساعه الا تبدل لانفيرس معليش انت بعدا تمشي بنيه حسنه. غوفوزي لي ديبا ستيريل، مابقاش كثروا الهضره ونناقشوا، كاين شي بروجي يمشيو ديريكت بوان. بعض المرات كتجلس في ريونيون دوز ساعه ونص، ملي كتبغي دير الكونكلوزيون ما كتعرف ما تكتب. ثاني اشنو قلنا من الصباح حنا جالسين، شنو قلنا ما قلناش فكره صحيحه. دونك الهضره اللي كتغتعاود وني با برودكتيف نعرف بواحد لا فاسون انتيليجونت كيفاش ندوزها باش ما نضيعش الوقت وباش ما نوليش نيجاتيف ونصدق نتروماتيزي الناس. لان ملي كيولي كثرت الهضره خايبه اوتوماتيكمون كتغلط بلا ما تعيق. الا كثرتي الهضره غادي تغلط، الا هضرتي انا ما غاديش تغلط. بغيتي ما تغلطش كون بريسي، غادي كتهضر بزاف ضروري غتغلط ولا غتنفعل ولا يبروفوكيك شي واحد. دونك لا ريونيون نميتريزيها، لو تيم ديالها نميتريزيه، ما نديرش بزاف د الحوايج مره واحده، حتى وحده ما غنديرها، ندير ان تروك بريسي لوبجيكتيف باين. دونك هاد لي ديبا ستيريل حتى هما راه غيكونوا سورس ديال دي كونفلي. تكون ديسپونيبل، ليكوت، الوقت تحترمو وكونسونطري في هذاك لو تيم ديالك اللي غدير. كما قلنا الا درتي بزاف د الحوايج مره واحده ما غدير حتى واحد، وإلا بقيتي كتضيع الوقت الناس عاوتاني غادي يتقلقوا. داكشي احترم، لان الناس راه عندهم بروغراماسيون، عندهم التزامات ديالهم كلشي، باش ما كتكون بونكتويال وريسبكتي كلشي، باش ما الناس حتى الا ما قالوا لك والو غيحترموك، على الاقل غيحترموك. حتى الا ما كانش غيحترموك، لان انت يعني شكون داير مع فلان، لا راه هذاك راه قال لك 4 راه 4، كتولي معروفه عندنا شعبين ما ندير لا معليش واخا سير على خاطرك. كاين حنا ولينا كنديروا لان كتعرف كل واحد شنو هو، الوغ كو باش ما ربيتي الناس يمشيو معاك. l'échange, la participation de manière échanger de manière active. دونك انت كتعاون تجبد من الاخر انه يقول. شحال من واحد يا اما اللي تيميد، يا اما ما غاديش يزعم، يا اما الفكره ديالو ما يعرفش كيف يوصلها، فولادي باش يقول الفكره ديالو وانت تعاود تشرح تاكد معاه هذاك لي بروبو لي قال il faut les reformuler d'une autre façon باش عاوتاني هو يسمع. واش هذا الشيء اللي بغيتي تقول نيت، واش الفكره ديالك هكا اياه ويصحح لك صحيح باش فريمون الميساج يكون مزيان. انا دابا نشوفها من بعد شحال من مره كاين غير ان بروبليم دو كومونيكاسيون. انا كنقول واحد الفكره عند راسي، رانا داكشي اللي قلتو مزيان، انت سمعتي شي حاجه اخرى
عند راسك هو هذاك الشيء اللي وصلك، وكل واحد كيدي في راسو داك الشيء اللي بقى. عندنا زيد جالسين حنا في ريونيون وحتى نتفاهموا، ياك هذه هي اللي قلنا، هي هذه اشنو قلنا، اتفقنا على هاد لا شوز، صافي لو ميساج الى كلار بيان، كل واحد عارف شنو، دونك اكليرسير لو ميساج ونمشيو ديك الساعه مزيانين بوغ ان اوبجيكتيف بيان ديفيني. الا بقات لا كومونيكاسيون غيولي خالطه ولا بروبليم. وفي الاخر الفو بروفيتي من لي ريونيون لي فورماسيون باش يكون عندنا واحد الكليما في لو جروب مزيان، باش ما كيكون عندنا ان كليما ديشونج في بون هيومور، باش ما كنفوتو تو سكي بيرسونيل وكندوزو تو سكي اورغانيزاسيونيل تو سكي افكار، ما كنبقاوش نديرو الشخصنه ديال الحوايج باش ما كنطرفعوا على المشاكل. دونك كنوليو نهضرو في لو فون ديال لا شوز، ما كنبقاوش نعتبروا الاشخاص. دونك فافوريزي هاد لي ريونيون ولي فورماسيون لان كيكونوا شي حوايج جداد هما اللي غيخليونا باننا ما نبقاوش داخلين في هاد لي كونفلي ستيريل. لو كونفلي كما قلنا نورمال يكون، ولكن حنا خصنا نكونوا انتيليجون ونعرفوا نجتمعوا. لو كونفلي est normal dans une entreprise dynamique où les idées circulent. باش ما كتكون اون اورغانيزاسيون اللي فيفونت خدامه غيكونوا دي كونفلي، سي لوجيك لان الافكار مختلفين، داكشي غير حنا خصنا نطرحوا على هذوك لي كونفلي نيجاتيف ونشوفوا الصحيح. لابسونس دو تونسيون سوغي ميم بلوتو موفي سين. الا كلشي مزيان وكالم وحتى حاجه وحتى واحد ما كيقولش حاجه غادي، يا اما ديك الاورغانيزاسيون راه غتموت، يا اما كما كنقولوا داك لو سيلونس اللي قبل العاصفه، داك السكوت قبل العاصفه، شي حاجه غطرى لا تبقى نورمال تمشي كلشي زوين والدنيا مزيانه وكاع مصاحبين وما كاين حتى حاجه وكلشي مفتح غنديروا حاجه وحده، لا سي با نورمال، ما كاينش لا كرياتيفيتي، ما كاينش لو نوفو. دونك ملي كيكون لك داكشي كالم بزاف عاوتاني راه حتى حنا كنقولها كنخلعوا كما كنقولها الدراري الصغار، شي وليد زوين وجالس وطريب وداكشي هذا راه دير الطبيب، راه شي حاجه كاع من الصباح ما ناض ما جرى ما لعب ما والو، ماشي نورمال، سي لا ميم شوز، خاص تكون ديناميك وكلشي. دونك اون اورغانيزاسيون اللي كان فو الي شيرشي علاش لي كونفلي خصهم ماشي لي كونفلي ولكن يكون بلا فاسون بوزيتيف. الكونفلي خصنا نعتبروه حنا كوم اون شونس، واحد لوكازيون فو لا سيزير باش نجمعوا لو جروب باش نعرفوا اميليوريو. دونك هذاك هو الكاتاليزور بان راه كاينه شي حاجه، اجي كاين وين طونجون انت اش قلتي اجي قلتي واجي نجلسوا ونشوفوا يعني. دونك سي اون شونس بالنسبه للورغانيزاسيون بور ساميليوري. لورغانيزاسيون اللي كتعرف il peut saisir les occasions هي اللي كتقلب على هاد لي مومون هادو وترجعهم اوبورتونيتي، وهذيك لوبورتونيتي لورغانيزاسيون ديفلوبي. دونك هنا كما شفنا قبيله كاين ان سيكل ديال الكونفلي، نشوف راسنا حنا فين غنكونوا شنو الكونفلي مزيان. دونك هنايا قلنا ان كونفلي سورس دينيرجي، الناس عندنا في ليكيب كتخدم كتفكر كتشوف خاصو سير دو سوباب، كاين لا طونسيون داكسي باش ما يطراش لنا ان بروبليم تفرقوا. مره كيكون ان كونفلي كنتسولاجاو كنجلسوا كنحلوا المشكل، ما كيبقاش داكشي حتى وانا شاد في خاطري وانت شاد في خاطرك، كنجلسوا كنقولوا داكشي اللي عندنا راه ماشي بيني وبينك راه على الخدمه. دونك اولا كنكلارسيو المشاكل، ماشي انت تقلق مني وانا تقول لي مشكل بيرسونيل، حنا بيناتنا ولكن الخدمه اللي جات هادشي كنحلوا المشكل. دونك سوبا كان اوتر كيمي كنتفوجوا على راسنا، ما كنبقاوش عامرين تتفرقوا. اميناج امين لو شونجمون. دونك هذاك الكونفلي هو اللي غيجيب لنا الفكره بوزيتيف اللي غنبدلو، سينو ما غاديش كاع نردوا البال. فافوريز لا كويزيون، مادام كاين كونفلي وجلسنا وحلينا دونك ما بقاش شخصي ولا دو جروب، دونك غيولي عندنا ليسبري دو جروب غنولي نخدموا كاملين. وستيمول لا بارتيسيباسيون، ملي كنجلسوا اوتور دون تابل كل واحد كيقول ليه عليه كنبارتيسيبي وكنوليو فتنا تو سكي بيرسونيل تو سكي انديفيدويل كيولي عندنا ان اسبري دو جروب، كنوليو كلنا كنمشيو اوبجيكتيف واحد. اولا وي اولا هاد لو كونفلي غيضيع لنا لي ريسورس، غنضيعو لا نرجع من سي لينيرجي بيردو، سي دي ريسورس كونسومي و لو ستريس سوسيت لا ميفيونس. انا ما بقاش نثق فيك لا فين ما كنخدم الافلام كيدير لي مشاكل، فين ما غنجي يكون هذاك السيد انا غنرد البال، ما بقاش دايا في الخدمه وبقى دايا فيه، الخدمه ما كدارش غنولي هذيك لا ميفيونس كتولي لا كريت، كتولي ما كتثقش فيه وما كتثقش فيك، كنوليش برودكتيف. كونتري لو كونفورماليزم. كونفورماليزم انا سيدي كيقول شوف انا سيدي ما باغي ستار ندير داكشي اللي دار وما نزيدش زياده من راس العمق، مالي انا على هادشي ندير غير داكشي اللي عندي، كتولي كتبع داكشي بالحرف اللي عندك. شوف اسيدي بغيتي تقول لي شي حاجه كتبها صافي، كتولي بحال هاد الهضره، انا عندك نوت سيرفيس غنديرها ما سواقيش، ما كيبقاش اجتهاد، ما كيبقاش التفكير، كيولي داكشي مونوطون، لورغانيزاسيون كتموت.
شحال من واحد دابا كتبقاو عندكم في لي سيرفيس الاداره ما تهضرش معاه، داكشي بغيتي تقول لي كتبو. راه ما يمكنش حنا غنبقاو على داكشي بلي نوت سيرفيس وكلشي ما كاينش لي شونج، راه سي ليتر هومان ماشي روبو، ماشي انا ماكينه غنبروغرامي لك، انا ممكن ما نهضرش معاك كاع نبروغراميها وغدوز عندك وديرها. مي راه كاين شي حوايج كيتحلوا غير هكا، ماشي حتى بالهضره، غير بالعينين الطريقه وداكشي. دونك هنايا الا ولينا عاوتاني ديبلاس لوبجيكتيف، كنوليو خلينا لوبجيكتيف ابارت وكنولي غير انت حاضي مني وانا حاضي منك، ولا نديرو اوتر شوز اللي بعيده على لوبجيكتيف. دونك تو سكي نيجاتيف هنا خصنا نيفيتيو، خصنا نحاولوا نشوفوا ديك لا بارتي كونسا اللي فيغت الفوق اللي هي اللي غتخلي لورغانيزاسيون ديالنا تزيد قدام وتخلي حتى لو جروب يكون ان بو فيفون وديناميك. Le conflit interactif constructif ou l'interactif destructif. Destructif a des retombées négatives sur les individus, le groupe ou l'organisation. Détournement de l'énergie, quand il y a fait un work sur la nuit à la cohésion du groupe, diminution de la productivité et de la satisfaction professionnelle. Le rôle du gestionnaire, les conflits, l'organisation du la partie a des retombées positives pour l'individu, le groupe et l'organisation. الناس كيتجمعوا على المشكل وكيلقاو ليه الحل، كيعملوا ميز ا ديال لي بروبليم كي سوري ريستي لاتون. هذوك المشاكل اللي كيبقاو كنشوفوهم وكنحلوهم قبل ما يوليو يديباسيونا ويوليو كثار، لان واحد البروبليم كما كنقولوا بقيت كتخزن فيه انت كيولي واحد الغول كي ما تقدش عليه. حلو في الاول كيكون ساهل الى اكسيسي، خليتيه حتى كبر بزاف كتولي على الفكر انك تهضر عليه غتجبد بزاف المشاكل، خاصك تجبد بزاف ديال كما كنقولوا واحد لا بسيط تحلو في الاوليه ما بقى دير شيروجي شحال خصك تحيد. دونك هذاك الشيء ما عمرك تخلي شي حاجه خاطر قولها تكون هي مزيانه كتحل ديك الساعه، خليتها كتكثر كتولي صعيبه. اون كونسيديراسيون دون ديسيزيون، كانت واحد لا ديسيزيون تخادت تقدر تكون غلطه، نعاودو نديرو لا ميزاجور ديالها تبدلو دي دوني. دونك ماشي قران هذا كلشي كيتناقش. اون انفورماسيون تزاد بيرتينونت جديده غتعاودنا دونك في الكونفلي كتخرج شي ايديا جديده كتولي مزيان. وستيمول لا كرياتيفيتي، كنكونوا حنا من ديالنا كنيغوسيو كنلقاو بيناتنا كنلقاو واحد فكره جديده وحده اخرى وكنحلوا المشكل اوترومون كنوليو ندوزو واحد ثلاثه اخرى. دونك لو ماناجير اللي كيكون مزيان الجيستيون مزيان هو اللي كيفافوريزي هاد لا فوا هادي ديال جيستيون دو كونفلي، كيستغلها كتولي اون اوبورتونيتي وكيديفلوبي لورغانيزاسيون ديالها. هذا في لو مومون دو الكونفلي اللي كيكون كونفلي جو ابخي لو كونفلي حلينا ان كونفلي جا ودخلنا وتحلوا كلشي. اول حاجه الفو تيري لي لوسون من هذيك لا سيتوياسيون، لان ما خصناش نبقاو نعاودوها لنفس المشاكل نعاودو ديما. طرات لنا واحد الحاجه جلسنا داكشي خاصو يكونوا عندنا نستافدوا شي حاجه ندوزو لاوتر شوز، ماشي هذا العام جلسنا على هذه عاوتاني نجلسوا على هذه نفس الحاجه ندوزو لاوتر شوز. دونك الفو تيري دو لوسون. ملي كنقولوا تيري دو لوسون خاصها تيكون دوكيمونتي مكتوب. علاش؟ لان انت الا كنتي ديك الساعه غدا ما غاتكونش غتمشي، ماشي الاخرين عاوتاني يطيحوا في نفس المشكل. يستافدوا الفكره ديالك، كنتي انت سيرفيس ولا ماجور ولا مدير وطرا واحد الحاجه وحليتو وكتبتيها، تخلي لا تراسابيليتي للناس كيفاش دخلتو باش جات ايكيب جديده تعرف داكشي تستافد. غاملي لي كونفلي انا جوست بروبورسيون، ما نعطيوش الحاجه اكثر من الحجم ديالها. بعض المرات حنا في لا فاسون لابروش ديالنا كنكبروا من المشكل حتى كيولي صعيب علينا كيديبوردي علينا. كونفلي خليه في ليطاب ديالو، كونفلي دو سيرفيس انا درو سيرفيس، كونفلي انتر بيرسونيل جلسوا بجوج الناس انا جيت نتوما طريبوا سبيطار كامل على بوحديتكم على شنو كاين، خليوه في النيفو ديالو كنغلبوا عليه. طيب لا وهذيك راه في الفلان كنوليو واخا تبغي تابوردي كيديروا لك لي زوبستاكل ما كتقدرش تدوز. ايفيتي دونتروتونير لي سونتيمون نيجاتيف. مابقاوش في لا جيستيون دو كونفلي ما بقاوش ديك النهار انت درتي وانت اللي قلتي ونعاود وكون ما كانش فلان، كيبقاو دي سونتيمون نيجاتيف ما كتوصلش لا ريزوليسيون دو بروبليم. دابا تاتاكيه هو خصو يريبليكي، انت تاتاكيه هو يدافع على راسو، كنوليو في تو سكي بيرسونيل اون فا با افونسي. دونك ديما نبتعدوا على تو سكي هاد لي سونتيمون نيجاتيف دو كولبابيليزاسيون، وديما نديرو شي حاجه اكسبريميو لا شوز بوزيتيف. انت عرفناك زعما نويتي انك تصاوب هذه ودرتي ديك النهار، ملي كتقول واحد الحاجه زوينه كتمحي لي اوتوماتيكمون واحد جوج ولا ثلاثه خايبين. انت الا كان هو باغي يقول شي حاجه في الاخر ملي قلتي لي بحال هكا كيحجمون عن الشيطان، انت دزتي واحد ليطاب. الا قلتي لي انت اللي كيقول لك جوج كاع اكثر منك. وبعض المرات كنوليو دي تيرم كي سون بليسون كنهرسو كلشي ما بقاوش نقدروا نصلحوا، صافي تخسرات
كتقول كاين فاعل كيقول هو انت شفار، انا شفار سالينا نحكي انا ايوا ما بقات هضره. دونك كتقول دي الشام اللي ما نوصلوش ليهم، نخليو راسنا مازال كنميتريزيو لا شوز، ما نفعلوش بزاف لان ما حنا كنتحكموا في بروبليم محدود. راه ملي كيخرج لك كما كنقولوا مينيتيك واحد النيفو اخر كتولي ديفيسيل باش تدوز. باغي الا مشات تتهرس راه ما غاديش تلصقو، كتبقى لا سيكاتريس واخا تبغي تجمع ما كيجيش داك الشيء زوين كيجي. Pour l'enregistrement des leçons tirées. ما كايناش شيء. L'idéal c'est de le faire. L'idéal ولكن jamais. لا جامي كنهضروا علينا حنا ولكن الناس اخرين كيديروهم. سي فري. حنا ما كنهضروش على راسنا، كنشوفوا شنو خصو يدار. خاص يدار يفو تيغي دو لوسون وتيغي دو لوسون. بعض المرات انت ما كتبتيش، بعض المرات غير الميساج كتجمع الناس وكتجلسي وكدوز بهذا وكدوز ميساج الاخرين. ياك هادي وهادي ما كانوش كيتحاملوا، ولكن ملي جلسناهم داكشي راه المشكل ماشي بيناتهم. شو تبارك الله دابا ليكيب كي زوينه، هذيك ليكيب الاخرى خصها تفهم. بحال هكا كتجلسوا، ولا بعض المرات كتجيبهم هادو وكتجلس مع الاخرين كتقول لهم قولوا لينا انت راه داك الهضره هذه حليتي المشكل، وكتمعني على الاخرين يفهموا الا عندهم شي وجه. فهمتي؟ انت اللي جاب الناس هما بحالكم. هو ملي كيبقى انت كتقول هو راه ما كاينش شي واحد اللي عاوتاني كيفهم بانه وي حتى حنا عندنا بحال هادي حتى انا. الا كانوا فريمون في واحد المستوى ملي كيخرجوا غدا كيقول لك واحد اخر شتي فلانه وفلانه راه عيطات لها البارح في العشيه دازو عندها الدار صافو كاس ديالها تاعي ولا والله الا دخلت عندو فلانه ونعرف الشيطان. انت تهنيتي انت دوزتي الميساج وتفاكوا هما في الدار كاع. شحال من مره طرات لنا هادي في العشيه جوج هزوا صاكون مشاو فلانه اجي بغينا نقولوا لك شي حاجه داوها عند الاخر هي ما كانتش عارفه. ولكن هادو الناس اللي بعقلهم وكلشي كيولي كيتحل المشكل بواحد الطريقه. انت ملي كتمشي عند واحد حتى لعندو كما كنقولوا حنا في العادات ديالنا كترمي عليه العار كتحرجو. اجي انا مخاصمه معايا وجيت عندك للدار غتجري عليا؟ لا. ديك الساعه ما كنبقاوش نهضروا على الخصام، صافي عطا الله وغلبتيني ما جا عندي حتى للدار واش انا ندخل عندي لداري وغنمازال نبقى نقول ليه درتي ما درتي. دونك حنا مشينا لو بروبليم فتناه كنبداو نقلبوا في لي سوليسيون. غير هي في لورغانيزاسيون هادشي كيدار اوترومون. خاص الناس يكونوا شويه متفتحين وكيأكسبتيو ويكون عاوتاني حسن النيه كاين. لان اللي كيغلبك اللي كيخايب هو انك انت كتعمل حسن النيه وواحد راه بريباري شي عجب كما كنقولوا حنا بان تحت فيشل. هذاك عاوتاني ما خصكش تعطيه فرصه انه تصنتو له. وي Je pense que le problème, c'est parce que vous avez dans la définition bien mentionné que le conflit, c'est l'opposition des intérêts entre les personnes. Donc deux personnes qui sont impliquées, c'est difficile de gérer le conflit. C'est la raison pour laquelle on parle des médiateurs, des coachs. Donc nous, on a besoin de personnes formées, qui sont très bien formées pour faire ce médiateur qui va permettre de trouver des négociations entre les deux acteurs. Mais de laisser le conflit entre les personnes impliquées, c'est très difficile de trouver la solution parce que chaque personne tire de son côté. Donc, puisque vous avez parlé qu'il s'agit aussi du sentimental, donc lorsque le sentimental, c'est très difficile de séparer ce qui est professionnel et personnel. وي عندك الحق تو تافي داكور. هنا جوج ديال لي شوز كنديروهم باش نحيدو. الحاجه الاولى سكو قلت فو بريفونير. بريفونير شنو هي اننا كنديروا لا فورماسيون نخدموا على الناس. شنو هي لا فورماسيون؟ حيت ديفيسيل نفهموا فورماسيون كونفلي. فورماسيون في كونفلي هي التوعيه بين قوسين، هو ننميو النيفو نطلعوا النيفو، خليو الناس ديالنا اللي فريمون يهضروا على تو سكي بيرسونيل ما يبقاوش يهضروا على تو سكي بيرسونيل انتيري بيرسونيل انديفيدويل مستغل باش نهضروا على تو سكي اورغانيزاسيون. ملي كنوليو حنا في واحد الاورغانيزاسيون ما كنهضروش على الاشخاص، كنهضروا على الخدمه على الاورغانيزاسيون اوتوماتيكمون تو سكي ايموسيونيل كتحيدي. لان ما كنهضروش انا على خالد ولا سعيد ولا حاجه انتيري، الانتيري د الاورغانيزاسيون. حنا كل ما يمكنش شي واحد يجي في الاخر ويبغي يكون ضدك يقول لك انا ضد النظام، واخا هو يكون منظم. لا ما بغيتش انا ننظم بغيت الروينه ما يمكنش يقولها واخا هو باغيها، لان هو كاين شي خويا حنا كنشوفها عنده استفاده ان الحوايج ما يتورغانيزاوش، ولكن راه ما كيكونش يمشي لها ديريكت، عنده طرق اخرين. دونك هذا السؤال. ثانيا المرحله الاخرى ملي كيكونوا الاشخاص كلهم هكا عندهم واحد في المال كيكونوا لي كونفلي ناقصين قلال. المرحله الاخرى هي ملي كنديروا ابيل كيلكان دوطخ اللي غيدخل هذاك الميدياتور. الميدياتور خصو شكون هو اللي غيدير الميدياتور؟ راه ماشي نيمبورط كي اللي زعما امني باش يكون ميدياتور.
بعض المرات الدرجه كتجيبو يكحلها كيعميها. هذاك الميدياتور الا ما كانش فريمون فيه واحد المواصفات اي ديفيسيل. دونك هنا في لا فورماسيون حتى الميدياتور لو شوا ديالو يكون مزيان. داكشي باش قلنا يفو با كولبابيليزي، ما نهضروش على المشكل، ما نهضروش على الاشخاص اللي يكونوا كنديروا لا ميدياسيون، نهضروا على اشنو الكونفلي ونديفينيو فريمون واش كاين ان كونفلي ولا لا. دونك هنا ملي كنبقاو كنحيدو تو سكيي بيرسونيل كنقصوا بزاف د الحوايج. Est-ce qu'on ne peut pas considérer chaque supérieur hiérarchique comme un médiateur? بعض المرات كيكون هو راسو مون Il est censé de faire ce rôle. باش قلنا هنا لو جيستيونير هو خاصو يفافوريزي. وبعض المرات ماشي تو جيستيونير بيان بلاسي باش يديرها، حتى داك لو جيستيونير اللي كان انتيليجون خاصو يبريزيرفي راسو، يخلي راسو في الاخر. الا التمويه في الاول اش غيفك؟ بعض المرات يفو سافوار انت تدخل، وبعض المرات يفو انترفينير انديريكتومون. انت هو اللي كتدخل، راك انت ما كاينش كاع في الواجهه. لان علاش كاينه لا ميدياسيون كاين لاربيتراج، حيت الميدياسيون داكشي كيكون انتريكي. لافيرماسيون دو سوا كل واحد عنده بلاصتو هنايا ما كنطيحهم حتى شي واحد. ولا كومبيراسيون ملي كيكونوا عندنا هاد 4 لي زيليمون داروا مزيانين، لو كونفلي راسو كيتسد كيتصاوب ليماج ديالنا كتصاوب. دونك هذاك لو تسد ديالنا كمل. دونك سي ان بازي اللي فيه 4 ديال لي زيتاب مهمين الفو لي ميتريزي باش الكونفلي يولي بوزيتيف ونخرجوا منه باستفاده كاملين. دونك لا كومبريونسيون مهم ما نفهموا شنو كاين، الكوميونيكاسيون اوتور لي كونفلي بيننا وما بين لي بارتي، لافيرماسيون ديال لي بيرسون اللي كاينين. دونك نحتفظوا لا دينيتي ديالهم والشخصيه ديالهم والليزم ديالهم كل واحد. فريمون نقدروا نكرييو اون كوبيراسيون في ليكيب باش نجبدوا دي زيدي انوفونت. ولا بريفونسيون دونك اهم حاجه هو ما نوصلوش للكونفلي، ديما نكونوا حنا سباقين اونتيسيبي. دونك هاد لونتيسيباسيون قبل ما يديبوردي عندنا الكونفلي كنحسوا به جاي وكلشي وكنصحوا اونتيسيبي. دونك يكونوا عندنا دي زوبجيكتيف وكلاريفي لا سيتياسيون نو با بروفوكي دي كونفلي. دونك ملي يكونوا عندنا حنا ديما كنحطوا لي زوبجيكتيف ديالنا، ديما كنيفاليو داكشي، كلشي كيكون واضح، ما كنتسناوش ان يوقعوا لنا دي كونفلي بينين. ميم فات لي كونفلي بوزيتيف دانتيري كنصبقوهم لان لي زوبجيكتيف بينين كل واحد كيخدم في الدومين ديالو. ميم لي كونفلي غيكونوا انتر بيرسونيل، الناس في لورغانيزاسيون ديالنا كنوليو كنخدموا على دي زوبجيكتيف بيان بريسي، ما كنخليوش العلاقات الشخصيه طغى على لورغانيزاسيون. دونك هنا بور انتيسيبي لا كرياسيون نفكروا ديما ان اسبري نوفو باش ما يطيح. دونك ديما هنا جديد ونفكروا في لي ميثود ديفوليسيون. فافوريزي لا ريفليكسيون، ما نفافوريزوش العلاقات الشخصيه غادي. دونك ريفليكسيون اوتور ديال لورغانيزاسيون، سو ميتر على بلاص دي زوتر. دونك شي واحد دار شي حاجه وغادي نتخاصم معاه نقول واش الا كنت انا في بلاصتو ما غنديرش بحال هكاك ولا قفز كاع من هكاك. دونك ماشي حيت هو راه انا كنت في ديك لا سيتياسيون بوتيتر انا ما نديرش كاع هكاك وندير اكثر من هكاك. دونك الا درتي راسك في بلاصه لوطخ كتنقص شويه تلقى ليه كيما كنقولوا هضر. كونفيونس اون سوا، ما تثق في راسك، ماشي الا قالوا عليك شي حاجه انت راك خايب. علاش انا هما فهمونا. دونك كونفيونس، دونك لافيرماسيون دو فورس الناس، لاكسبتاسيون ديالك كيما كاين، نو با بورتي دو جوجمون، ما نحكمش على الاشخاص باش ما نطيحش كونفلي انتر بيرسونيل. ولي كومبيتونس يكونوا ديفلوبون لي كومبيتونس انديفيدويل او دو جروب باش غنديفلوبيهم بالفيدباك. ندير واحد الحاجه ندير الفيدباك نرجع للناس. دونك انا غادي نتعلموا مجموعين. سافوار دير نو، حتى ملي نبغي نقول لا راه كنقولوا حنايا بالدارجه كيكونوا كاينه 100 لا، حمق تعرفي وحده. بعض المرات كلمه مزيانه كتسمع، ماشي ضروري تقولها كوم صافي بواحد الطريقه. انت ديباسي وجا شي واحد وقال تعاونوا عندك خدمه داكشي، كاين طريقه كيفاش تقول لهم ما تقلقوا. ملي كتلوح عليه كوم على وجهه صعيبه شويه. اونطون في لا كريتيك، شي واحد دار لك الغلط ماشي راه تخازن معاه، دار لك الكريتيك راه كلنا كنغلطوا. خذ ديك لا كريتيك واقيلا راه باش حاجه بوزيتيف لا انت غتبني عليها، الا ما تقولش عليها هذه كنوليو داخلين في بروبليم. وغوفورمولي ديما، علاش غوفورمولي؟ باش الميساج يكون كلير. في الاخر في الغالب حنا ملي كنساليو كنجاوبوا عليه كيقول والله انا ما نويت فيها هكاك، وانا من الاول باش ما نوصلش هذيك والله ما نويت فيها هكاك في البلاصه نفسر ليه واش عنيتي هذه لا ماشي هكاك، هذه بغيت نقول. ايوا ماشي مشكل، حنا سالينا ما كاين لا كونفلي لا والو، انت ديتها مقلوبه ودورها ولا نسمعها من واحد اخر. دونك دايروا لكم. دونك الا كانت الفيدباك وكان الطريقه اللباقه في المعاملات، حتى الا ما بغيتيش دير شي حاجه تعرف كيفاش تقولها، وكانت لا كريتيك حتى كتقبل الناس انهم يديروا لو ريبروش، وكنتي كتكومونيكي 90% ما غيكونش هاد البروبليم. وحتى الا كان غادي تستعملو دون فاسون بوزيتيف باش دير.
المهم هو يكونوا عندنا ديفلوبي دي كومبورتمون بوزيتيف ملي يكون ان كونفلي. كيفاش نورمال الكومبورتمون كيما قلت قبيله اونتيسيبي لي كونفلي بريفيزيونيل، كنحس بشي حاجه جايه وندخل قبل ما تكبر، لان في الاول كتحلها فاسيلمون بان كون قليل، من بعد كيولي صعيب. نو با ني ليكزون، ماشي ندير لا راه ما كاين والو وندير ديك لوغاي سورد ما نبغيش انا نفهم نخلي البروبليم تيفوت. حسيت البروبليم كاين الفو با لو نيي، ماشي بلي ريلاتيفيزي، ما نعطيش الحاجه اكثر من الحجم ديالها. ديبيرسوناليزي، نحيد ديما البيرسون من الكونفلي ونشوف الكونفلي اون رياليتي شنو فيه. نو جامي اوميليي، نحترم انا الناس، كبر به الواحد الا كبرتي به كتعرض على العلاقه تلقى الحل. الا وصلتي لمشاكل شخصيه ديفيسيل تلقى الحل. شوف لي زالتيرناتيف ولي زوبينيون، جبد دوطخ التيرناتيف وتصنت، يكون عندك ليكوت اكتيف بلا ما تجوجي. لو جوجمون ما تحكمش على الناس في الاول، ليكوت حتى تسمع كلشي. ريكونيتر اكسبتي لي سونتيمون دو شاكان، كل واحد عنده الحق من هذاك الكولتورال اللي جاي، الثقافه اللي جاي منها كيفاش تقدر، كل واحد عنده الحق اسافاسون. بعد المرات شي حوايج بساط غير الهضره، كاين شي هضره اللي حنا عندنا راه حجومه، وعنده واحد عاديه تيقولها كاع في دارهم قدام مو بواه، وانت الا دارها قدامك تتقلق تقول واش قلت الادب. دونك هنا على حساب كل واحد وكيفاش مرضتي، ما انت ماشي من الاول خصو يعرفك انا راه مالي وتعرفو كتولي كتدير لي ليميت. انا ما كنهضروش مع بعضياتنا كلنا بحال هذا كنهضر معاه بحال هكا وهذا كنهضر معاه بحال هكا، لان كنعرف كل واحد وسبب. Sur les faits, rechercher les informations, clarifier les idées. دونك ديما الوضوح، الكومونيكاسيون هي اللي كدير المشاكل. نهضر مزيان ونشرح شنو كاين. Sur les méthodes، عندنا الميثود على الخدمه شنو ديالنا، لوبجيكتيف علاش بغينا نوصلوا، ملي كنكونوا متفقين على لوبجيكتيف ولا نوصلوا ليه ما يكونوش لي كونفلي. لو بوت كلاريفيي لا فيزيون، كل واحد علاش باغي يوصل. ملي كتولى لا فيزيون واضحه، حتى اللي كتعطي اون فيزيون اونتر كيمي قبيحه ما غيقدرش يديكلاريها وغيحيدها، لان كاين لي زوبورتونيست كيف تعاودتي ما يمكنش يديكلاريها لك. سوغ لي فالور، هنا كنحترموا كل واحد والقيم ديالو والغرض ديالو كيفاش كاين، ريستي اوبجيكتيف ان ميتر دو سي سونتيمون، نتحكم ما نكونش انفعال، ونكون ماشي نجيو هذاك الانفعال اللي كيتحكم في لو ستريس ديالك ولي سونتيمون ديالك ممكن يكون مزيان. دونك هنا باش ديما هاد لي كومبورتمون كنغولاتيفيزيو الكونفلي ديالنا وكنحلوه مزيان. دونك لي دايما ملي كله نلقاو ديما نجمعوا لو جروب، ديما كنهضروا على نجمعوا لانتيغي ميتويال، ما كتلقى لانتيغي ميتويال راه اوتوماتيكمون كتنحي الكونفلي. Expliquer les préoccupations d'une manière concrète et précise. ديما كتشرح وكتوضح. Posez le problème avant d'exposer votre solution. ماشي نجيو حنا نبغيو نحلوا باقي كاع ما فهمناش شنو هو الاشكال. faut vraiment définir le problème مزيان ونتفقوا عليه، عاد chercher شنو هو comment le résoudre. Il n'y a pas une seule et unique solution. ماشي لا سوليسيون اللي بوزا فلان قال ضروري ان بروبليم عنده 4-5 الحلول، ونلقى الحل اللي عليه الاجماع، التوافق. Transformer les attaques personnelles en questions de fond. هنا ديما كنحيدو بيرسون، نبقى تاتاكي فلان، ازيد ما تهضرش على اشخاص، شنو بغيتينا نديرو، شي حاجه للخدمه. ادميتر لا ليجيتيميتي دي بريوكوباسيون دي زوتر، كل واحد راه عنده الحق في هذوك الانشغالات ديالو، اوبليي لو باسي سو تورني فيغ لافونيغ. لو بروبليم وقع ما بقاوش حنا نهضروا فيه، باش نديرو غدا صافي اللي عطا الله عطا، طرا داكشي اللي الا نبقاو نعاودو وكون ما راه ما كاينش وكون صافي طرات هادي. دونك دابا شنو غنديرو؟ ما كاين بقينا كنعاودو داك الشيء، ما كان افونسيوش، كنزيدو غير هذيك لابلي كنزيدو نخليوها ما تسيكاتريزاش. ليسو و لا سوليسيون ريزيد دون ان بينيفيس ميوتويال ان ريغلي الكونفلي. خاص كل واحد في هذوك لي جروب ولا زانديفيد يحس بانه راه عنده ان انتيغي باش يدخل الكونفلي، الا ما كانش عنده انتيغي ما غيمشيش. لي زاتيتود نيجاتيف نكملو، دونك لي فوس انفورماسيون، داكشي علاش قلنا خاص الواحد يقلب على السوليسيون ويكون عنده ان بوان كلي ويجيب، لان بعض المرات هذوك لي غيومور هما اللي كيزيدو يكملوا علينا، كتجيب واحد المعلومه غلطه وكتبني عليها البروجي ديالك. لا، لي فوس اوتوريتي، صعب شي واحد هو اللي عنده، هو راه ماشي الاوتوريتي ما عندوش، ماشي هو اللي كيديسيدي. لو نون ريسبي دي زونغاجمون، هذا ما كيتانجاجا معاك وما كيديرش هذا. لي زاتاك بيرسونيل، دونك قلناها لا كولبابيليزاسيون، لا بريسيون دو لونفيرونمون، الا كان شي حد اخر على برا كيضغط على شي واحد اخر، الفو سافوار هادشي باش نيليمينيو. هاد المره انت كنمشي على ان بوان الوغ كو كاين وحدين اخرين مدخلين هما اللي هما بعاد، سي با منين شي واحد كيدفع شي واحد هذوك ولي في الواجهه، دونك هو راه ما تلقاش عنده الحل. الحل il faut aller le chercher ailleurs. Les menaces
دونك il faut sécuriser الناس باش ماشي يكون هو مخلوع طرا ليه شي حاجه. لو refus de ces contraintes. وما كاينش عاوتاني هذه القضيه ديال ابخوندغ على سي، تحط الواحد في واحد كما كنقولوا حنايا في لو كوان ديال الرينغ، ما عندك يا اما ما نو، خلي بزاف ديال لي زيسو ما تبلوكيش، يا اما ايه ولا لا. دونك هنا كتخرج وكتولي خلي الامور باش بنادم يعزل شوا بيان ستركتور. ولي زيكزيجونس اكستريم ما تكونش ترو زيكزيجون، شويه تكون لاتيتود. قلنا في الاول لوبجيكتيف يكون غادي اون بالي. اون كونكلوسيون لين الكبار اللي نعقلوا عليهم باش ما نخرجوش في لا جيستيون، ايفيتي لي في كونفلي. ما خاصناش نحلوا ان كونفلي بزاف دابا عطيني وقت، لان ان كونفلي خاصو ليتود، خاصك تشوف اشنو فيه، خاصك تكون عندك لانفورماسيون، خاصك تسول الناس تعرف منين جا. بعض المرات ان كونفلي عنده ليستوريك، تشوف منين بدا، وغير حاجه وحده قديمه الا ما عرفتيهاش ما غيتحلش ليك. دونك خاص ما تزربش داكشي، مانتونيغ لو ديالوغ، ما تقطعش صافي نقطعوا كاع العلاقات، لا خلي داك كما كنقول ديك شعرات معاويه حافظ عليها، يكون شويه الكونتاكت. وسونتونيغ في ما نهضروش على الاشخاص، نهضروا على المواقف، شنو واقع باش نحلوا المشكل. دونك كونكلوزيون، n'importe qui peut se mettre en colère. باش تتخلق سي فاسيل، اي واحد دابا يقدر هنا ينوض يدير لنا حاله روينه. تيقول لك العيب سهل، ويه العيب سهل، ولكن مي se mettre en colère pour des motifs valables. انت خاصك تقلق pour des motifs valables dans la mesure que veut la raison. ما تكونش هاد التخليقه ديالك عاوتاني فايته القياس. conduire contre qui le mérite، ما تقلقش على اي واحد، هذاك اللي دار علاش. et au moment opportun voulu، ماشي تقلق في واحد الوقيته ما يجي ديميزيوني في بلاصتها، ملي يدير شي حاجه خايبه نفعل عليه ديك الساعه، كتكون جوستيفيي. هذه سوني با فاسيل باش كلشي دار، لان بعض المرات ما خصكش تسكت على شي حاجه، طريق الظلم نهضر عليه ديك الساعه، لا انت درتي هذه خايبتي ما كيكونش كونفلي، كتولي البحال حطيتيه عند بلاصتو. دونك هنا وي وي باش ما تتهضرش تخليها تجوز. راه هنا دابا شنو هذه اللي درتي انت؟ هذه راه هي ديك السلطه التقديريه، بعض المرات راه ما كتكونش فالاب. باش تهضر على سيتياسيون تهضر على واحد الحاجه اخرى. كنجيو نهضروا عليه بحال تناقشوا تنهضروا ان باش شي عندنا